أعزائي الحلوين، شلونكم؟ أنا الدكتور حسن البحراني من مركز البحراني للعين والشبكية أربيل. أنا اليوم كلش فرحان وسعيد لأنه احنا أول مركز بالعراق يستخدم جهاز قص السائل الزجاجي الحديث، أحدث version مالته. مثلا خلينا نقول إذا اكو ماكينة أم ال5000، فهذا أبو ال20,000. خلي بسطها لكم. جهاز قص السائل الزجاجي جهاز يقص بالدقيقة. فاكو كانت بدينا بال 5000، رحنا 7500، بعدين 10,000، واليوم استعملنا اول مركز بالعراق نستخدم جهاز ال 20,000 بالدقيقة. صراحة يعني مثل البوغاتي، إذا تعرفون بوغاتي يعني شنو، يعني لا، يعني كنا 10,000 واللي هو كان تقريبا نقول فراري، لامبرجيني، هسه احنا طفرنا الى البوغاتي، فشي يسموه.